من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى وللآخرة خير لك من الأولى. والضحى سبحان الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. سبحان الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله.